نرجع الى سنه 2010 ولا واحد كان يتكلم عن الدور الثاني. نعم. وكل من كان يتكلم عن الدور الثاني كان يعتبر بانه ضد المنتخب. والآن يعني من يتحدث عن الدور الثاني أيضا هو ضد المنتخب؟ لا، يعني ممكن نتحدث عن الفوز بكأس العالم وليس عن الدور الثاني. ولكن الغريب في الأمر أنه بعض الناس بدأت تتحدث عن ضرورة التأهل إلى الدور الثاني حتى قبل إجراء عملية القرعة. هذه واحدة. ثانيا، التأهل إلى الدور الثاني أو الفوز بكأس العالم عنده شروطه يا سيدتي. نعم. الدور الثاني سيخرج منه 16 منتخب. الدور الثاني سيخرج منه إما الأوروغواي أو إيطاليا أو إنجلترا. الدور الثاني ستخرج منه إما هولندا أو إسبانيا أو تشيلي. الدور الثاني ستخرج منه إما البرتغال أو ألمانيا أو غانا. تأهل أو الإقصاء لا يعني بأن الكرة الجزائرية بخير، ولا يعني بأن حليلوزيتش هو مدرب كبير أو مدرب صغير، ولا يعني بأن اللاعبين عندهم قدرات أم لا. هناك واقع أنا ألوم على الفنيين، الجماهير لا ألوم عليهم أي شيء، لأنه يتكلموا بمشاعرهم. أنا كجمهور نقول مع بيني وبين نفسي نقول يا ريت نفوزوا بكأس العالم، ولكن الفنيين عليهم أن يتحدثوا بالمنطق. أعطيني 30 ثانية نعطيك فكرة مفيدة جدا ومهمة بالنسبة للمشاهد الكريم. تفضل. تصوري لو أن كأس العالم ستكون الأسبوع المقبل، يعني بعد أسبوع أو بعد 10 أيام من الآن، سنجد أنفسنا بتشكيلة فيها فقط طيدار وفغولي وغلام وسوداني وابراهيمي الذين يلعبون في نواديهم. عندنا بالكلام وبوقرة وقديورة مصابين، عندنا مبولحي مصباح مجاني لحسن يبدا سليماني غيلاس بالفوضيل حليش، كلهم لا يلعبون في نواديهم. ستجدين نفسك يا سيدتي مع 7 أو 8 لاعبين في المونديال إذا لعب بعد 10 أيام. طيب إذا كان الحال كما هو عليه في شهر جوان، هل يمكن أن نتوقع بأن المنتخب الجزائري يتأهل إلى الدور الثاني؟ ثانيا، أنا سمعت لوزيتش يقول المنتخب يجب أن يفرح عندما يسجل هدف. تعرفي ماذا نعم، كان وهذا كان سؤالي الثاني. كان يريد أن يقصد بأن الجزائر لم تسجل هدفا في المونديال منذ 5 مباريات، منذ 487 دقيقة. تعرفي بأنه لو مرت 36 دقيقة في مباراتنا أمام بلجيكا ولم نتمكن من تسجيل هدف واحد، يعني أننا سنحطم الرقم القياسي اللي هو بحوزة سلفادور في المنتخبات التي لم تسجل هدفا في ظرف 518 دقيقة. ناس ينسوا أرقام مثل هذه. تفضلي. طيب، الكثير أيضا يتحدث عن مغادرة حليلوزيتش للمنتخب الوطني مباشرة بعد المونديال. هذا كذلك كلام نشم فيه رائحة كريهة يا سيدتي، مع اعتذاري للمشاهد الكريم. تتصوري ليلة المباراة أمام بوركينا فاسو بعض وسائل الإعلام تحدثت عن مغادرة حليلوزيتش. يا سيدتي الكريمة، بعد المونديال طبيعي أن حليلوزيتش وغيره، هناك 7 ولا 8 مدربين في العالم سيغادرون منتخباتهم لأن عقدهم ينتهي في 2014. العقد انتهى حليلوزيتش يا سيدتي سينتهي في شهر جويلية 2014. لماذا نتحدث عن المغادرة أو البقاء؟ هذا كلام نشم فيه رائحة أخرى، فيه محاولة لتغليط الرأي العام الجزائري. من تتهم بمحاولة تغليط الرأي العام الجزائري؟ أنا لا أتهم أي واحد. تعرفي بأن جمهورنا بالرغم ما يقال عنه ذكي جدا، تعرفي في تواصله مع الناس وفي فهمه لرسائل الناس يفهم جيدا، وأنا لا أريد أن أوجه الاتهام لأنني لست طرفا في القضية، أنا مجرد إعلامي متابع، ولكن نتذكر وعندي أرقام في ذهني. حليلوزيتش ينتهي عقده في 2014. إذا أراد أن يرحل بارك الله فيه يرحل على روحه. إذا أرادت الاتحادية أن تجدد له ووافق مرحبا، إذا لم تريد الاتحادية أن تجدد له مرحبا. هذا كلام فارغ عندما نتحدث عن مدرب سينتهي عقده في 2014 ونقول عنه سيغادر وجاء عقد ب 300 ألف يورو 400 ألف يورو. حليلوزيتش منذ 2 منذ انضمامه الى الجزائر وهو يتلقى في العروض، عنده عرض راتب 5 مرات الراتب اللي يتلقاه في الجزائر. تصوري 5 مرات شهريا ما يتلقاه في الجزائر. هذا امر طبيعي انه يتلقى عروض. هذا فخر للجزائر انه مدربها يعطيه له 2 فراك ومنتخبات اخرى تعطي له 10 دنانير. يعني بانه احنا نعرفوا السير وجبنا مدرب ببلاش وطالبينه منتخبات اخرى ب 300 ألف يورو للشهر. يعني اي واحد فينا يروح يمشي للبلد هذا ولا النادي هذا. ولكن الكلام الذي يقال هذا فيه نشم فيه رائحة أخرى يا سيدتي الكريمة. اليوم الناس تتكلم عن الدور الثاني وضرورة. فرق بين إن شاء الله وبين يجب. حفيد، الكثير أيضا يتهمونك بأنك تدافع في كل مرة عن حليلوزيتش. أنا أدافع عن المدرب الوطني الجزائري.
نعم. سواء كان علي لوزيتش او انت او اي واحد ثاني يكون مدرب وطني، ودافع عنه عن المدرب من حيث المبدا، وادافع عن المبدا. الرجل لا يحسن الكلام بالفرنسيه، الرجل لا يحسن الكلام بالعربيه. نعم. قيل عن لسانه مؤخرا بانه انتقد، انا لا اعتقد بانه انتقد. انتم اليوم كتبتوا في جريده الشروق بانه حاولتم الاتصال به وطرحتم له سؤال عن القضيه، قال لكم لا اريد ان اتحدث عن الموضوع. تحدث عنه في اطار ضيق اخوي مع بعض الزملاء، ونقل كلام مثل هذا. والكلام الذي يقال في الجهه المقابله كلام كبير جدا يا سيدتي، من طرف ناس لم يكونوا يحلمون او يتمنون او يتقبلون انتقادات مثل هذه. شفتي في وقت ما كانوا يصورون تتحدث عن الشيخ سعدان انها منتخب كبير. تتحدث عن الشيخ سعدان حفيظ. انا اتحدث عن وقائع. نعم. انا لا اتحدث عن سعدان لانه لم يتحدث عني، وبالتالي لن اتحدث عنه، ولست بحاجه الى الحديث عنه. انا اليوم اتحدث عن واقع ومنطق وعن ناس ينتقدون من اجل الانتقاد. اليوم بنت لهم لازم نتاهلوا للدور الثاني. انا مانيش نقول لكم ما نتاهلوش، ولكن 82 عندنا منتخب كبير ما تاهلناش، 86 نفس الشيء. اليوم قريت بانه يقولوا منتخب 2010 احسن من منتخب 2014، يعني بمنتخب 2010 ما طلبناش نتاهلوا للدور الثاني، ومنتخب 2010 فيه 12 واحد موجودين في المستشفيات مصابين، وفيه 10 لاعبين ما يلعبوش في النوادي تاعهم، فيه 5 ولا 6 لاعبين يلعبوا، ذكرتهم لك بالاسم والارقام موجوده. نعم. يعني كاين لاعبين لعبوا دقائق. لو المونديال بعد 10 ايام من الان نخسروا 7-0 في كل مباراه. لو المونديال بعد اسبوع ولا بعد 10 ايام، يعني ما عندناش لاعبين. نعم. كلهم اذا يجب ان نركز اولا على الميدان، على منتخبنا الوطني، وبعدها سنتحدث عن التأهل للدور الثاني. يا اختي العزيزه، الحديث عن التأهل الى الدور الثاني يكون في شهر جوان وليس الان. نعم. يعني بعد ما نعرف باللي اللاعبين تاعنا لعبوا 20 15 10 مباريات وفي احوال صحيه جيده. انا شوي مليح واش نقول لك الان، لو كان المنتخب الجزائري في احسن احواله وما عندناش مفاجات واصابات واللاعبين يلعبوا، نعم. ما نقولش نتأهلوا الى الدور الثاني، نقول نديروا مونديال تاريخي، يعني عمره ما صرا. نديروا مونديال تاريخي، لانه حتى الكلام هذا يحفز اللاعبين ويحفز الطاقم الفني. ولكن الحديث عن مغادره والحديث عن خوف وتخوف والحديث والتشكيك في امر ناس تاهلت لكاس العالم فرحانه، ناس تاهلت لكاس العالم تتحدث عن المستقبل، تتحدث عن انعكاسات ذلك على النوادي.